ما تقارنش الخايب فيك مع الزوين في الناس، راه هذه غادي تكون حركة خاسرة. ما كاينش انسان اللي مثالي، الناس كاملين عندهم المشاكل ديالهم اللي كيحاولوا يحلوهم، الشهوات اللي كيحاولوا يتحكموا فيهم، الازمات اللي كيحاولوا يتخطاوهم. ملي كتقارن راسك مع الناس عمرك غادي تكون فرحان. من بعد المقارنة، خصوصا الا اعتمدتي في المقارنة ديالك على ستوريات الانستغرام او لا صور الفيسبوك ولا الفلوقات اليوتيوب، في الناس كيحطوا احسن ما عندهم وكيتنساو يحطوا لك الاعمال الروتينية والصعوبات، الاشياء الخايبة اللي دازوا منها. قارن راسك مع كيفاش كنتي البارح، هذه هي المقارنة اللي غادي تزيد بك للقدام. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.